وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شوف أخي عبد الرحيم، أرجو أن يكون هذا آخر تواصل في هذا الموضوع. بالنسبة للتقليد الذي ذكره الشيخ فركوس حفظه الله تبارك وتعالى في بيانه، أولا كما ذكرت لك آنفا، ينبغي الإنسان أن يقرأ بيان الشيخ بحسن الظن، أن يحسن الظن بالشيخ وأن الشيخ لا يتكلم من فراغ. هذا أولا. ثانيا، هذا الميدان، ميدان التقليد والاتباع وإلى غير ذلك، هو ميدان الشيخ فركوس. ولهذا يعجبني كثيرا قول بعض أهل العلم أنه يندر أن يجتمع في عالم واحد في هذا الفن، فن الأصول، بين صحة المعتقد وسلامة المنهج والتمكن في هذا الفن. فهذه الشروط الثلاثة وهذه الميزات الثلاثة متوفرة في شيخنا الشيخ فركوس حفظه الله تبارك وتعالى. ولهذا فالميدان ميدانه، وهو أدرى بما يقول من غيره. الأمر الآخر، أنا لا أعلم أن الشيخ فركوس حفظه الله تبارك وتعالى أرام اللجنة العلمية، اللجنة الدائمة للإفتاء، هيئة كبار العلماء، رماها بالتقليد لما أصدرت فتوى في جواز التباعد. ولا أعلم أن الشيخ رمى الشيخ سليمان الرحيلي بالتقليد، ولا أعلم أنه رمى وصي الله عباس بالتقليد، ولا غيرهم من أهل العلم الذين كتبوا وتكلموا في هذه المسألة. لأن الشيخ كما ذكرت لك آنفا في كثير من المسائل، في المسائل التي تتجاذبها الأدلة فيها راجح ومرجوح أو تتعارض فيها الأدلة إلى غير ذلك، ما كان يرمي طلبة العلم ولا المشايخ يرميهم بالتقليد. ومن أجل ذلك الشيخ يقول اكتبوا مقالا أو اجعل صوتية فيها مقارعة الحجة بالحجة وتوجيه الحجج التي جاء بها الشيخ كذا. من أجل ذلك فرق بين أن يقول الشيخ حديث النبي صلى الله عليه وسلم الذي رواه وابصة، أو حديث النبي صلى الله عليه وسلم في صلاة الفذ خلف الصف أو غير ذلك من الأحاديث، وفرق من يقول اللجنة الدائمة قالت و الشيخ سليمان قال أو غيره من أهل العلم، فشتان بين الأمرين. الأمر الآخر الذي يعني أشكلته قضية تأكل بالدعوة. يا أخي أنا ذكرت لك أن هناك أمور في قضايا يعني الأموال وكذا، قلت لك أنا لا أخوض فيها، لكنها موجودة. لا أقول لا زيد ولا عمر، لا زيد ولا عمر. أيضا قضية الفجور في الخصومة هذه ذكرتها وقلت لك إن كانت تنوير الحوالك جعلتني أنموذجا في بيع الرجولة، فأنا أجعل نفسي أنموذجا في هذا الأمر في الخصومة والفجور فيها. وكثير من إخواني الذين كانوا حول بعض مشايخنا أصلح الله الجميع، خدموا المشايخ بأعينهم وخدموهم بأوقاتهم وبأموالهم وبجهودهم، ثم لما مثلا يأخذ موقف أو لم يتبين له الأمر فينصرف ويغلق على نفسه باب بيته أو شيء من ذلك، يرمى بأنه صعصوق جديد، بأنه خبيث، بأنه ركب سفينة الصعفقة، بأنه تصعفق، ينسب لمشايخ الإصلاح بعد أن كان معهم في القديم إلى غير ذلك من هذه المسائل، الصعصوق جديد إلى غير ذلك من هذه الأمور. أيضا الأمر الآخر الذي ذكرته قضية التحريش. نعم، قضية التحريش نحن لا ننفيها، نعم موجودة، لكنها نتيجة وردة فعل. ويؤسفني أن بعض الإخوة أصلحنا الله وإياهم ربما يكون الحق معهم لكن يضيعونه بسوء أدبهم. ولهذا يقول الشيخ الألباني رحمه الله تبارك وتعالى: الحق مر فلا تزيد عليه مرارة الأسلوب. فبعض الإخوة في أساليبهم يعني يضيفون شيء من الحدة والشدة وإلى غير ذلك، من أجل ذلك يذهبون الحق الذي معه. أما كونها هي الأساس وهي السبب الحقيقي والمحرشة ما المحرشة، نعم موجود شيء من التجاوزات في الأدب أو شيء من ذلك، لكن ليس هو السبب الرئيسي في هذه القضايا، ليس هو السبب الرئيسي، بل هو ردة فعل.
قضية إغار، ذكرت إغار الصدر على الشيخ. ربما قد يعني وقع في نفوسنا شيء على الشيخ مما حملنا على أن نتكلم أحيانا كلمات ما تنبغي في حق الشيخ. و يعني أخبرك بأني أرسلت اعتذار للشيخ فركوس حفظه الله تبارك وتعالى، وما عندي حتى إشكال أن يعني أن أجدد اعتذاري للشيخ حفظه الله تبارك وتعالى، فقد أخطأنا في حقه كثيرا، في حقه كثيرا. وبهذه المناسبة من لقيت من إخوانك أراد التواصل مع الشيخ ووقع في نفسه شيء أو شيء من ذلك، أبدا، هذه مناسبة وفرصة ينبغي لطالب العلم أن يحرص على أن يربط جسور التواصل مع الشيخ، وأن يجعله كالأب في السماحة، وأن الشيخ صدره واسع، وبإذن الله عز وجل لن تجد من الشيخ إلا السماحة وإلا التوجيه بإذن الله تبارك وتعالى. قضية أنا نبيل لم يلتزم بيته وعدنا بأن يلتزم بيته وأن يغلق على نفسه باب بيته، كنت قد أغلقت على نفسي باب بيتي، ولم أرد أن أحشر نفسي فيما لا أحسنه ولا يعنيني. لكن ماذا أقول؟ أنت في بيتك وبعدين تسمع تجعل نفسك أنموذج، كما قال التنوير الحوالك، أنموذج في بيع الرجولة والذمة في مجلس واحد، وحضروا يعني المجلس وتم البيع، بعت ذمتي ورجولتي، وليتهم ذكروا السعر أو المبلغ المتفق عليه في بيع الذمة والرجولة. كيف إنسان يصل لك إلى هذا المستوى، هذا الكلام، وأنت لا تستطيع أن تدافع عن نفسك؟ إن سكت ألصقوا بك التهمة، وإن رددت اتهمت بأنك ركبت سفينة الصعفقة الجديدة إلى غير ذلك. هذا أقول لابد أن الإنسان يقول كلمة أقل شيء يدافع بها عن نفسه، أقل شيء يقول كلمة يدافع بها عن نفسه. وأنت تشوف الآن تنوير الحوالك أين أصبح حالها الآن، وهي تعمية الحوالك وليست تنوير الحوالك. أنموذج في بيع الرجولة، أبناء الشوارع، نور الدين يطو كذا وكذا وإلى غير ذلك من